والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم يوم 12 شهر 1 سنة 2024، واليوم كلنا لنا حكاية بتاعت 271 يوم، 271 يوم في خدمة المواطن، ورددتها كثير في الجيش وفي الدعم السريع وفي المواطن. الجيش قلنا بإمكانياته، والدعم السريع بإمكانياته، المواطن ده ما عنده أي إمكانية. المواطن بالذات يا جماعة رزق اليوم باليوم، بالذات الموظفين. وحتى لو عندك قروش، ما في ام درمان القديمة دي كلها ما فيها لا فرن فاتح، لا فيها يعني دكان فاتح، لا اجزخانه فاتحه، لا يعني ما في ولا شيء، تكاد تكون الحياة منعدمه. فاحنا يا جماعة بدل نطلع، لا، قعدنا، وقعدنا في خدمة الناس دي لوجه الله تعالى. عملنا الفرن لوجه الله تعالى، عملنا العياده، عملنا النفقة، التكيه، الاكل والشراب، الكسره، عملنا يعني التكاتك للمويه لانه المويه قاطعه، الجنريترات شغاله. الحمد لله قدرنا يا جماعه. وهسه احنا بنسوي في فصل الاطفال كتار وسنة كاملة ضاعت عليهم، وانا عندي مدرسه انجليزية جبنا حاجاتها وختيناهم في بيت من البيوت هنا، ودايرين نفتح الفصول على ان شاء الله فصلين ثلاثة فصول، الناس تقرا ان شاء الله تربيه اسلاميه، دين، قران، ويقروا اللهم صل على رسول الله الرياضيات وعربي وانجليزي. ايوه، فالان الاطفال كتار شديد معانا هنا، ما تضيع عليهم السنة. وبعد ده كله يا جماعة لوجه الله تعالى، بعد ده كله لوجه الله تعالى، خدمة انسانيه للمواطن، لانه ما في. هسه يا جماعة هسه عندنا جسامين هنا بندفن فيها، دقه فيهم هاون، جو راجعين خلوا الجسامين قاعد. اللي بيجي يقول لك يا جماعة ارجعوا البلد، يعني اتمشطت البلد فضت، ده انسان يا جماعة انا بعتبره داير يكتل الناس ديل. هسه يا جماعة البلد دي امنه هسه؟ والله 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 الليلة من الصباح احنا لابدين جوا تدوين ضرب، لا له اول لا له اخر. في اي واحد يقول لكم درمان القديمة دي، اصبروا يا جماعة لحد ما ربنا سبحانه وتعالى يهدي القصة. احنا عايشين في الهناك دي جوا، كل ناس يا جماعة عندهم تفكير بيقولوا، وفي ناس بيكذبوا، ما لنا دعوه بيدا. لنا الدعوة انه يا جماعة للان البلد لسه ما امنه، فما تقوموا تعملوا شنو، تغامروا وتحاولوا تجوا. لو ما في دانه ضربتك ولا في رصاصة ضربتك، لو ديل بيمسكوك لو ديل بيمسكوك، عندهم الاثنين حاجة اسمها ديل استخبارات وترمي شرايح، للاثنين حتنضرب حتنضرب. عشان كده الناس تهدى شوية لحد ما جماعة الناس يطلع قرار رسمي من الحكومة اللي كان سواء كان من الدعم السريع او من الجيش، يقولوا يا جماعة بعد ده البلد شنو؟ البلد امنه. لكن غير كده الجماعة الناس ناشط سياسي وناشط شنو ما بعرف، ديل خلوا كلامهم بعيد يا جماعة، ديل قاعدين مرتاحين. خلوني اقوم وانا مغادر، ولاقى النور طيب ممسوح، خلوني اقوم وانا مغادر، غرام قلبي ما واو، خلوني اقوم وانا مغادر، انا روحي هواك تهواه، خلوني اقوم وانا مغادر، وبعادك جسمي اذاه، خلوني اقوم وانا مغادر، وسيرتك لفؤاد سنون، انا مغادر ازوني اغوم.